يا من تجرأت على الله وجعلته أهون الناظرين إليك، يا من وقعت في الكبائر والذنوب، يا من نظرت إلى الحرام وأكلت الحرام وسمعت الحرام، يا آكل الربا وعاق الوالدين ويا قاطع الرحم، إنما أنت أيام، إنما أنت أيام، أنت أيام وساعات ولحظات، وتمضي الأيام والسنون والأوقات، وتأتي المنية بغتة، وتأتي المنية بغتة.